عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 602. ونحن لازلنا في موضوع الصلاة الشيطانية في الصراع الحربي الديني، يعني الديني الشيطاني بين الأمويين والخوارج. وطبعا يعني هو صراع ممتد قبل الأمويين وبعد الأمويين، لكنه يعني اقتتال في سبيل الشيطان. واحنا هنا في العصر الأموي، وهنستشهد بحادثة أو في صراع حصل سنة 43 بين معاوية والخوارج، وفيه تم قتل المستورد بن علفة الخارجي. وتحت عنوان ذكر مقتل المستورد الخارجي، الرابط تقول ليه: فجعلت الخوارج كلما حملت عليه من حازوا عنهم، فإذا عاد الخوارج رجع أبو الرواغ في أثرهم فلما زالوا كذلك إلى وقت الظهر، يعني إلى وقت صلاة الظهر. فنزل طائفتان يصلون، يعني شوف هم بيحاربوا بعض لكن بيحافظوا على الصلاة الشيطانية التي تأمر بالمنكر وبالفحشاء. ثم أقاموا العصر، فتقدم حتى وقف مقابل خالد ولحقهم معقل، فلما دان منه غربة الشمس فصلى بأصحابه، وصلى أبو الرواغ بأصحابه اللي هو القائد الأموي، وصلى الخوارج أيضا. يعني في حالة الحرب دي هم يحافظون على الصلاة الشكلية الشيطانية. لكن هو أشهر والي أموي كان الحجاج بن يوسف، ووقع في صراع مع شبيب ابن يزيد بن نعيب بن قيس الشيباني، وده كان فارس الخوارج في ذلك الوقت. واحنا هنعيش هذه الحلقة وما بعدها مع الصراع بين الحجاج وبين هذا الشبيب ابن يزيد بن نعيم بن قيس الشيباني. هنبدأ في هذه الحلقة بفكرة عن الحجاج. الحجاج أشهر والي أموي، مولود سنة 40 وتوفى 95. كان معلما للقرآن، وبعد كده عمل شرطيا لدى عبد الملك بن مروان، ولفت الانتباه بهمته وحزمه فأصبح رئيس الشرطة. ثم عينه عبد الملك بن مروان قائدا للجيش الذي قضى على ابن الزبير، وبعدين بعد كده صار واليا عن العراق وما يتبع العراق من يعني الولايات الشرقية. أما شبيب فهو يزيد بن نعيم بن قيس الشيباني، مولود سنة 26 متوفى 77، يعني قتل سنة 77. نبدأ بالأول بالحجاج بين الإسراف في القتل والصلاة. أول ما تولى الحجاج واليا للصلاة على العراق سنة 75، تقول الرواية عن دخوله: فبدأ الحجاج بالمسجد. شوف، هو للصلاة وبدأ بالمسجد. احنا عندنا هنا المسجد بقى مسجد ضرار، والصلاة صلاة شيطانية، وهو إنسان سفاح في القتل. فصعد المنبر وهو متلثم بعمامة خز حمراء، فقال: علي بالناس، يعني هاتوا للناس. فجم الناس وقعدوا، واللي بيقول قاعد ساكت. فهم طبعا كانوا ناس صيع او بتوع العراق في ذلك الوقت. فواحد منهم قال لك: الله، هو ساكت ليه؟ وواحد منهم يعني قال لك: نحسبه بالايه، بالحصى. وبعدين راح خطب الخطبه بتاعته الجدع اللي كان بيقول نحسبه بالحصى ده من الخوف، مش بقى عارف يعمل ايه. تقول روى عن خطبة الحجاج: ثم كشف الحجاج عن وجهه وقال: أنا ابن جلا وطلعوا الثنايا، متى أضع العمامة تعرفوني. ونزل بقى فيهم التهديد: إني لأرى أرؤسا قد أينعت وحان قطافها، وإني لصاحبها، إني لأنظر إلى الدماء بين العمائم واللحى قد شمرت عن ساقها تشميرا. إني والله يا أهل العراق ما أغمز كتغماز التين، ولا يقعقع لي بالشنان، ولقد فررت عن ذكاء وجربت إلى الغاية القصوى. ثم قرأ قول جل وعلا: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. يعني بيستشهد بالقرآن الكريم. ده كله طبعا استغلال للإسلام في هذا. ووصل التهديد بقى، بيقول: والله لتستقيمن على الحق أو لأضربنكم بالسيف ضربا يدع النساء أياما، يعني أرامل، والولدان يتامى،
وبعدين ولقد بلغني رفضكم للمهلب. المهلب بن أبي صفرة كان مبعوث قائد عشان خاطر يحارب في الشرق، وهو في الوقت ده طبعا الناس مفروض ان هم بياخدوا، العرب بياخدوا عطاء عشان خاطر مقابل ان هم يروحوا يحاربوا، فكانوا ما بيروحوش يحاربوا بقى الجماعة بتوع العراق. فقال لك والله اني لا اقسم بالله لا أجد أحدا من عسكري بعد 3 أيام إلا ضربت عنقه وأنهبت داره. يعني أي واحد يتخلف عن الخروج مع المهلب بن أبي صفرة أنا هقتله وهخرب بيته. وبين أمر العرفاء بجمع الناس لحرب المهلب. هما بقى ابتدوا يستخدموا ضد الدين أيضا، فراحوا عاملين بقى الله أكبر ومشوا في السوق هذا الكلام. فراح طالع المنبر وخطبهم. فلما كان اليوم الثالث سمع تكبيرا في السوق، فخرج حتى جلس على المنبر فقال: يا أهل العراق وأهل الشقاق والنفاق ومساوي الأخلاق، إني سمعت تكبيرا ليس بالتكبير الذي يراد به وجه الله، ولكنه التكبير الذي يراد به الترهيب. وقد عرفت أنها عجاجة تحتها قصف، يا بني اللكيعة وعبيد العصا وأبناء الأيامة، ألا يربعوا إلخ إلخ إلخ، فأقسم بالله لأوشك أن أوقع بكم ما قد تكون كلمة قبلها وأدبا لما بعدها. يعني عايزين يهددوه والله أكبر. ولك زي الجماعة اللي بيعملوا مظاهرات من جماعة الإخوان، فقال لهم لا ما تلعبوهاش علي، والله اللي يعمل كده أنا حمام فوق سوا. فهو يصف تكبيرهم بني ولاد ليس وجه الله. طبعا هو في نظره بقى هو اللي اللي ماسك الدين الصح يعني، وكل واحد طبعا عامل نفسه هو اللي ماسك الدين الصح، هم كلهم أديان شيطانية. جاله واحد بقى اسمه عمرو عمر بن ضابط التيمي، وقال لك والله حاول يعتذر، فعرف ان هو كان من ضمن الناس اللي قتلوا عثمان فامر بقتله. وقال لك: الا ان عمر بن ضابط اتى بعد ذلك وكان سبعا فامرنا بقتله، الا ان ذمه الله بريئه ممن ياتي الليله من جند المهلب. ذمه الله يعني هو بقى بيعتبر نفسه متحدث باسم ربنا، فاي واحد مش يسمع الكلام ويلتحق بالجيش هنقتله. وبعد كده راح للبصره، دي كان كله في الكوفه، راح للبصره اللي هي المدينه الثانيه في العراق. ف فلما قبل البصره خطبهم، برضه دخل المسجد بمثل خطبته بالكوفه، وتوعد مرأهم بعد 3 أيام ولم يلحق بالمهلب. فجاله واحد اسمه شريك بن عمرو الاشكري، وكان عنده فتق وكان اعور وكان حالته نيله يعني. فقال: أصلحه الله الأمير النبي فتقا وقد رآه بشر بن مروان فعذرني، وهذا عطائي مردود في بيت المال. يعني أنا عندي بقى ظروف صحية، والله الفلوس اللي باخدها اتفضل خدوها، ومش هقدر أطلع أحارب. فأمر به فضربت عنقه. فالناس كلها طبعا خافوا وطلعوا كلهم مع يعني التحقوا بالمهلب بن أبي صفرة. الحجاج كان أول واحد يعاقب بالقتل، قتل من لم يشترك في القتال، اللي هو القتال الآثم يعني، اللي هو الفتوحات اللي بيعملوه. هم العرب، القبائل العربية الموجودة كانت بتاخد عطاء، كل واحد ياخد عطاء، مقابل العطاء دي لازم يحارب. إذا مش حارب بقى بيتعاقب. فكان العقاب إيه بقى؟ كان في عهد عمر وعثمان وعلي كان العقاب التشهير، يعني ركبوه حمارة مقلوبة ويقعدوا بقى العيال يسقفوا عليه، ده عقاب. بعد كده مصعب بن عمير أضاف عقوبة تانية للتطهير، اللي هي حلق الرؤوس واللحى، يروح حالق راسه وحالق لحيته، وناس بقى يعني تتمهزأ به. دي بشر بن مروان بن الحكم والي الصراع العراق، فأضاف عقوبة التسمير، يعني يروح جاي مسمر إيديه في حيطة ولا في خشبة، وبين بعد كده ممكن يموت، ممكن ينقذ إلى آخره. لما جه الحجاج قال لك لا، القتل. الحجاج هو الذي بنى مدينة واسط في عام توليه العراق سنة 75، وجعلها عاصمة له. قال لك لا قاعد في الكوفة ولا قاعد في البصرة، أنا هعمل مدينة في الوسط، هي واسط. وأول شيء عمله في المدينة دي المسجد بتاعه، وجنبيه السجن. أنا بقى الدين الشيطاني اللي على أصوله. تقول الرواية: ثم نقل إليها من وجوه أهل الكوفة أمرهم أن يصلوا على النبي المقصورة، ونقل من وجوه أهل البصرة أمرهم أن يصلوا عن يسار المقصورة. المقصورة اللي هو بيقعد فيها عشان خاطر حمايته في الصلاة. فالجماعة دول الناحية دي، جماعة دول الناحية دي، أما أهل الشام فيصلوا جنبه.
فشوفنا عندنا بقى الصلاة. لكن أهم شيء إن هو جنب المسجد كان عامل السجن، والسجن بتاعه كان رهيبا جدا. مات فيه 100,000 إنسان بدون تهمة، بمجرد الشك يخش يدنه في مربي لغاية لما يموت. فعندك مسجد، طبعا ده مسجد شيطاني 100%، وعندك سجن أيضا شيطاني. ده الأستاذ الحجاج بن يوسف، عنده مسجد وعنده صلاة وعنده سجن وعنده قتل. اهلا وسهلا بكم احبتي ونرجوكم لحظات قرآنية في قناة اهل القرآن، موقع القرآن درس المشاركة. بشير ولكم وعليكم السلام.